Computer Aided Design. Computer Aided Design. السلام عليكم. بعد ما سالينا من لي زيكزارسيس ديال لاتولي سكتشر، ندوزو ان شاء الله في هاد لا فيديو نتعرفوا على لاتولي باغ ديزاين اللي هو لاتولي لو بلوز يوتيليزي واللي تنستعملوه باش نديرو لا موديليزاسيون 3 دي ديال لا بيس. الوغ نبداو على بركة الله. كليكو على ديماري باغ ديزاين اللي هو لاتولي باغ ديزاين اولا كونسيبسيون ميكانيك باغ ديزاين. نعطي واحد السمية ديال لابيس ديالي ونبداو. هادي هي الانترفاس ديال لاتولي باغ ديزاين. اليوم ان شاء الله نشوفو كيلك فونكسيون. في لا فيديو الجاية ان شاء الله نشوفو لا سويت ديال لي فونكسيون. اليوم غنركز على لي فونكسيون لي بليز يوتيليزي اللي تستعملو بزاف واللي ضروري نعرفوهم كاملين. باغ في لا فيديو الجاية غنشوفو لي فونكسيون اللي تستعملوش بزاف مي بارفوا تيكونوا دي بيس كومبلكس و تيكون ضروري ما نستعملوهم باش نحصلوا على ديك لا فورم اللي كاينه في ديك لا بيس. الوغ اليوم نشوفو المهم تيبان لينا هنايا هاد لا فونكسيون هادي اسكيس. نورمالمون هي غير واحد لا فونكسيون اللي كتخلينا ننتقلو من باغ ديزاين لاتولي سكتشر. ما نحسبوش هاد لا فونكسيون هادي. نشوفو لي زوطر. غنشوفو اليوم ليكستروزيون هي هادي. غنشوفو بوش هادي. غنشوفو ريفوليسيون هي هادي. غنشوفو غورج هي هادي. غنشوفو ترو. غنشوفو لوبيراسيون كونجي داريت. غنشوفو شونفران. غنشوفو لا سيميتري. غنشوفو لا ريبيتيسيون rectangulaire et répétition circulaire. يعني les deux types ديال la répétition circulaire et rectangulaire. alors نبداو على بركة الله. بالنسبة لا فونكسيون اكستروزيون هي واحد لا فونكسيون اللي كتعطيك ولا كتخول لك انك تعطي واحد ليبيسور لا بيس. هي فونكسيون ديال لاجو ديال لا ماتير كنزيدو بها المادة. فوالا غنكليكي على اسكيس. دونك حنا علاش شفنا في الاول لاتولي اسكيس ولا سكيتشر حيت ضروري اي فونكسيون ولا لا بلوبار ديال لي فونكسيون سوا في بار ديزاين اولا في دوطخ اتولي كنحتاجو لواحد لا فورم دو دي ولا واحد ديسان دو دي اللي كان منو كنخرجو لا فورم اللي بغينا. الو اشاك فوا نبقى نمشي لاتولي سكتشر ونرجع لاتولي باغ ديزاين. الو نكليكي على اسكيس بوزيسيوني. كليكي باغ اكزومبل على هاد لا سيرفاس هادي. الوغ اش في اوكي. الوغ نرسم باغ اكزومبل واحد الريكتونغل سونطري وهذا. نخرج بلا ما لوبجيكتيف عندي دابا ماشي هو لا كوطاسيون او لا ليسكيز دونك ما نديرش لا كوطاسيون. الوغ نخرج من لاتولي ندير اكستروزيون. اوكي نرجع لهاد الميساج اللي كيتلاح لينا باغ ديفو في لا بروميير فونكسيون ديال لاتولي باغ ديزاين. بعد ما ترسمو ليسكيس تيكون هاد ليمونسيون جيومتريك هو اللي اكتيف. ملي تنكليكي انا على اكستروزيون باغ اكزومبل تيعطيني هاد لوبجي دو طرافاي اون كور نو في با بارتي دان كور. حيت باش نديرو واحد لا فورم 3 دي خص يكون لو كور هو اللي اكتيف
ماشي سي جيومتريك. سي جيومتريك هو غير واحد ليليمون كنديرو فيه لي زيلمون دو ريفيرونس بحال لي بلون بحال لي دروات بحال لي بوين بحال لي زيسكيس. الوغ لي بارتي اولا لي فورم 3D كيديرو في لي كور. هنا بحال تيقولك بان راه غيكري لا بيس اولا لا فورم 3D في لو كور لي غيصيبو اولا باغ ديفو في لو كور برينسيبال. مادام عندنا ان سول كور دونك ما عندناش مشكل بالنسبه لهاد الميساج هذا اللي كيطلع. باغ كونطخ الا كنا نخدمو بليزيور كور ضروري تنأكتيفي لو كور اللي غنخدم عليه، وهادشي ان شاء الله غنشوفوه في لي زوبيراسيون بوليان. الوغ نكليكي على اوكي يبين لينا بان اكتيفي لو كور برينسيبال. وهنا تيعطيني هاد لا فونيتر ديال لا فونكسيون اكستروزيون. فيها في الاول كاين تيب فيها لا لونغور يعني شحال باش بغينا نخرجو. دونك الا درنا لونغور تكون هاد لونغور اكتيف و تندخلو فيها لا لونغور اللي بغينا باغ اكزومبل 100 مليمتر. اولا كاينه لكن بالنسبه لينا حيت هادي لا بروميير فونكسيون اللي خدمنا بها ما عندناش لا بوسيبيليتي نستعملو لي زوطر شوا. كاينه جوسكو سويفون خص يكون عندنا واحد لا فورم قدامها باش تمشي بلا ماتيغ حتى لعند ديك لا فورم، اولا جوسكو ديرنيي الى ما لا نهايه. لكن جوسكو ديرنيي واش يمكن نديرو هنا؟ ما يمكنش، حيت ما يمكنش هو يبقى يدير في لا ماتيغ جوسكا لانفيني. الوغ كاين جوسكو بلون تكليكي على ان بلون و تيمشي بلا ماتيغ من هاد لا سيرفاس حتى لهداك لو بلون سيليكسيوني، ولا جوسكا لا سيرفاس تنسيليكسيوني اون سيرفاس. هادشي هذا بالنسبه لهاد لي شوا اللي كاينين. لا بليبار دي طون تنستعملو لونغور و تنستعملو جوسكو ديرنيي اولا جوسكو سويفون. فوالا بالنسبه لي انا سي لا بروميير فونكسيون دونك ندير لونغور و نعطيه لونغور اللي بغيت. كاين هاد ايبيسور هادي هي سيليكسيونيتها تيعطيني واحد سور ايبيسور هنا، يعني هو ما تكون لداخل عامر كله تيعطيني هو واحد ليبيسور هنا لداخل. يعني نحدد ليبيسور ديال باغ اكزومبل 1 مليمتر عطيني واحد لا فورم كاري فيها ليبيسور ديال 1 مليمتر والداخل خاوي. نعطيك باغ اكزومبل هنا 10 دونك هنا لا فورم اللي تكون عندي هي هادي خاوية من الداخل، و في هاد لي زيكستريميتي عندي 10 اولا لا دوزيام ايبيسور يعني في الجهة الاخرى في لو سونس انفيرس 10 يعني 10 من الداخل و 10 من برا باغ اكزومبل. هذا بالنسبة للإبيسور. دونك نديكوشيها ندير ابيرسي طلع لنا بحال هكا. كاين هاد ليكستروزيون سيميتريك، حنا بدينا من هاد لو بلون مشينا في هاد لو سونس 100 نقدر نديرو اكستروزيون سيميتريك ويعطينا في لو سونس انفيرس عاوتاني 100، يعني لا بيس توتال تكون فيها في لا لونغور 200 100 لهاد الجهة و 100 لهاد الجهة. هذا بالنسبة للإكستروزيون سيميتريك. كاينة انفيرسي لا ديريكسيون، يعني انا قلت ليه سير في هاد لو سونس نقول ليه سير في لو سونس انفيرس يعطينا العكس. الوغ هكدا. وكاين هاد بليس موان، دونك الا درت بليس بحال تنعطي عطيت هنا 100 بغيت في العكس لو سونس انفيرس نعطي مثلا 200 ندير هنا لونغور ونعطي هنا واحد لا ديستونس، اولا بغيت يمشي حتى لواحد لو بلون اولا واحد لا سيرفاس، اولا خصني نختار لو شوا اديكوا لا سيتوياسيون اللي انا فيها و لا بيس اللي انا باغي نديسين. باغ اكزومبل هنا نعطي هنا 200 دونك هنا يطلع ب 100 وفي الجهة الاخرى يطلع ب 200 فهو دير لا لونغور توتال تكون عندي 300. نديزاكتيفي هادي نعطي في هاد لونغور 0 مبغيتهاش غير بغيت نوريها ليكم. اوكي دونك هادي لا بيس اللي خرجت لينا بعد ما استعملنا لا فونكسيون اكستروزيون. نشوفو لا فونكسيون بوش اكستروزيون كتزيد لا ماتيير، سي اون فونكسيون درجة د لا ماتيير. باغ كونطخ لا فونكسيون بوش كتحيد لينا لا ماتيير، سي اون فونكسيون دونليفمون د لا ماتيير. الوغ كليكي على هاد لا سيرفاس باغ اكزومبل ضروري كيما قلت لكم ترجعوا لاتوليي سكتشر. دونك كليكي على اسكيز بوزيسيوني اشوفي نقلبهم تيعطيني بحال هكدا ما يبقاش يتقلب هكا ولا هكا. الوغ
هنا باغ اكزومبل بغيت ندير واحد لا فورم لداخل اولا في الجنب هنا، بغيت نحيد لا ماتيغ من هاد لابارتي هادي. الوغ نخرج ماشي بالضرورة ريكتونغولار، نقدر ندير سيركل، نقدر ندير فورم كيلكونك. الوغ كليكي على بوش، لا ميم شوز كيما لا فونكسيون اكستروزيون فيها بليزيور شوا، لي ميم كاينين في لا فونكسيون بوش. كاينه لونغور جيسكو سويفون جيسكو ديرنيي جيسكو بلون جيسكا لا سيرفاس، كاينه ايبيسور، كاينه اكستروزيون، كاينه لو سونس انفيرس. خلي انا لونغور هنا يقدر نهبط بهاد الكاري بواحد لا لونغور ديفيني باغ اكزومبل 30 يعطيني بحال هكدا. نقدر نقول ليه خرج ليا من البياسه كلها، دونك ندير جيسكو ديرنيي هنا هاي خرج في لابياس كلها. جيسكو سويفون يعطينا لا ميم شوز، جيسكو سويفون حيت لا سيرفاس سويفونت من هنا هي هاد لا سيرفاس يعطيني بحال جيسكو ديرنيي. بالنسبه لهاد لو كا هذا باغ كونطخ دوطخ كا يوصل لا سيرفاس سويفونت ويحبس. اوكي دونك سي لا ميم ولا لو ميم ريزولت. اوكي بالنسبه لا فونكسيون بوش، دونك اكستريزون نزيدو بها لا ماتيير بسطها ولا بريزماتيك، و بوش كنحيدو بها لا ماتيير تاهي بسطها يعني بريزماتيك. الوغ دونك هذا بالنسبه لهاد لي دو فونكسيون. نسوبريمي هادشي، كنكليكي على ديليت اولا سوبريمي في الكلافي. نكليكي على هاد لو بلان وندير اسكيس بوزيسيوني، نرسم واحد لا فورم كيلكونك جو سي با باغ اكزومبل بحال هكدا. حنا بالنسبه لهاد لا فورم لي غنرسم، الا خدينا يعني لاكس، عندي هاد لاكس هذا، انا دابا باغي ندير لا فونكسيون ريفوليسيون، دونك عندي اكس دو ريفوليسيون. ماشي بالضرورة نرسم هاد لاكس ريفوليسيون، هو الا رسمتو غياخدو باغ ديفو، انا ما رسموش. ناخد لاكس ريفوليسيون هو هاد لاكس ايكغيك. دونك لا كونديسيون لي عندي هو لي زيكستريميتي ديال لا كورب ديالي ولا ديال لا فورم ديالي خصهم يكونو كوانسيدون مع لاكس دو ريفوليسيون. عندي هاد لو بوين كيبان ليا هاد لا فورم ديال سيركل فيرت هنا وهنا عاوتاني، يعني كاينه لا كوانسيدونس ما بين لي دو اكستريميتي ديال لا فورم اللي رسمت مع هاد لاكس ايكغيك. نخرج من هنا، دونك هنا الا خدمت بلا فونكسيون ريفوليسيون تيقول لي هنايا فين هو البروفيل اللي باغي دير ليه لا ريفوليسيون. هذا هو البروفيل، لاكس دو ريفوليسيون نختار ان اكس هو هذا هنا، تيعطينا هاد لا فورم بحال هكا. دونك هادي بياس دو ريفوليسيون اللي كتصاوب نورمالمون بلا فونكسيون ريفوليسيون. دونك هادي لا فونكسيون ريفوليسيون. بغيت نحيد لا ماتيير من هاد لا بياس سويفون ولا لونليفمون دو ماتيير يكون تا هو اونليفمون دو ريفوليسيون، يعني غيدور على لا بياس ويحيد منها واحد لا فورم كيلكونك. كليكي باغ اكزومبل على واحد لو بلون خصو يكون يعني باراليل لاكس دو ريفوليسيون ماشي بيربونديكولار عليه. باغ اكزومبل بالنسبه ليا لاكس اكس زد ميمكنش نرسم فيه شي فورم ندير ليها لا ريفوليسيون. باغ كونطخ لاكس y z اولا y x بوسيبل. دونك ناخد انا ان بلون باراليل لاكس دو ريفوليسيون ونرسم فيه
واحد لا فورم كيلكونك جو سي با واحد لا فورم بحال هكدا ولا ساقل ناخدو حنا غير ساقل نقدر نحيد لا ماتيغ بهاد الساقل هادي الا درت البوش كيحيد لا ماتيغ مي سويفون واحد لا ديريكسيون دغوات سوا فهاد لاسون وي فهاد لو سونس هاهو دار ليا اونليفمون دو ماتيغ سويفون واحد لا دغوات با كونطخ الا درت غورج اوبيراسيون غورج اختاريت هاد ليسكيس هذا اسكيس 4 وناخد هاد لاكس دو ريفوليسيون نقدر نسيليكسيوني واحد لا فورم دو ريفوليسيون في لا بياس اولا نسيليكسيوني لاكس دو ريفوليسيون اللي هو ايكغيك اولا نكليكي هنا بلا دوات ونختار لاكس ايكغيك عندكم لو شوا ما بين بليزيور كليك اولا سيليكسيون فوالا الريزولطا هو دونك تيحيي لا ماتيغ من تما وتيدور على لا بياس يقدر يدور على لا بياس 360 دوغري كلها نقدر نحدد ليه حتى لين يدور باغ اكزومبل 300 دوغري يعني غيخلي ليا واحد لو كوطي لا بياس هنا يعني بدا من هنا مشى حتى 300 دوغري وحبس اولا نعطيه باغ اكزومبل 90 دوغري اكزومبل هنا مشى 90 دوغري وحبس يعني ماشي بالضرورة ندورو 360 دوغري على حساب لا بياس اللي حنا باغيين نرسموها دونك هذا اكزومبل ديال لا فونكسيون غورج نشوفو دابا لا فونكسيون ترو نعاود نسوبريمي هادشي كلو ناخد هاد لو بلان ولا هاد لو بلان باغ وي ناخد هاد لو بلان بوزيسيوني اوكي نرسم فيه واحد لا فورم كيلكونك نرسم ريكتانغل سونطري هنا بغيت نعرف لي ديمونسيون ديالو مثلا ناخدها 200 هنا هذا باغ اكزومبل 250 فوالا ندير ليكستريزيون ولا نزيد في هاد نزيد واحد الساقل لداخل دونك الا زدت هاد الساقل لداخل غيعطيني واحد لاليزاج لداخل اولا واحد لو ترو لداخل اكستريزيون مثلا ب80 الوغ هادي هي لا بياس لي عندنا هنايا درت واحد لو ترو بلا فونكسيون اكستريزيون مي بغيت ندير دي ترو صغار باغ اكزومبل هنا كليكي على هاد لا سيرفاس كليكي على لا سيرفاس وكليكي على لوبيراسيون ولا لا فونكسيون ترو هنا تيعطيني تيبان هنا واحد لو ترو نقدر نديبلاسي كيما بغيت اي ماشي هادي هادو هنا متنحدوش لي ديمونسيون ديالو بهاد لا فاصون هادي الا درت اباسي تيبان لي لو ترو هو هنا مي ماشي هادي هي لا كوطاسيون ديالو متتكونش بهاد لا فاصون الوغ لو ترو الكاركتيرستيك ديالو تنعرفو لو ديامتر شحال فيه الديامتر نعطي باغ اكزومبل 30 لو ديامتر لا بروفوندور ديالو يعني حتى لين هابط مادام درت ترو بورن عطاني لا بروفوندور مثلا 40 يعني غيهبط حتى 40 وانا هاد لو فون راه عندي لو شوا ما بين انه هاد لو فون يكون بلا او لا يكون كونيك دونك هنا بلا وكاينه فورم اون في في لو كا ديال بيرسوناج بدي فوري هنا هاد لا فورم كونيك لتحت دونك الا بغيت انا نخرج لو ترو من لا بيس يعني ترو لي بوشون غنكليكي هنا على جيسكو ديرنيي او لا جيسكو سويفون بالنسبه ليا لهاد لو كا هذا
معنديش ديفيرونس ما بين لي دو. جيسكو ديرنيي هنا غيمشي غيخرج من لا بيس. اوكي فينا بان دابا انترو لي بوشون. بالنسبه لا فونكسيون ترو، لافونتاج ديال لا فونكسيون ترو هو ما كنرسموش ليسكيس، غير تنكليكيو على لا فونكسيون و تنحدو لي ديمونسيون ديال لو سونتر. باش نحدو لي ديمونسيون ديال ولا لوكاليزاسيون ديال لو سونتر ديال الترو ديالنا، نكليكيو على هاد édition d'esquisse. édition de l'esquisse، donc la même icône ديال l'esquisse. كليكي عليها تيعطينا هاد البوان هذا، خصنا نحدو ليه لي ديمونسيون ديالو. باغ اكزومبل نقول ليه هذا بعيد على هنا مثلا 40، وبعيد على هنا توا 40. دونك انا حددت لوكاليزاسيون ديال هاد لو سونتر ديال لو ترو بارابور لهاد ليكستريميتي او لهاد ليكستريميتي. فوالا ما نخرج من هنا تيولي هاد لو بوين بالاخضر. درت لوكاليزاسيون ديال لو ترو ديالي. تيبقى عندنا دوطخ افونتاج في هاد لا فونكسيون ترو. داكشي علاش ديما تنقول لي ديتيديون ديالي انهم بالنسبه لي ترو يخدموا بلوبيراسيون ترو ماشي بلوبيراسيون بوش. عندنا هنايا لي تيب، دونك هذا سي ان ترو سامبل يقدر يكون ترو شونفريني في ان شونفران في الراس ديالو. هنا تنزيدو لي زانفورماسيون ديال الشونفران. يقدر نزيد ان ترو لامي، تنزيد لي ديمونسيون او لي زانفورماسيون ديال لاماج، شحال فيه في الديامتر حتى هو. باغ اكزومبل يمكنش يكون لو ميم ديامتر، خصو يكون كبر منه. اكزومبل 40. لا بروفوندور ديالو خصها تكون كبر من الفيس اللي غيدخل في هداك لاماج. باغ اكزومبل 15 ابيرسو يبان لنا بحال هكذا. دونك هذا سي ان ترو لامي. يقدر كونيك، يعني هو كامل عنده واحد لا فورم كونيك، او لا لامي شونفريني اسيد سويت. دونك هنا عندنا بليزيور شوا، اختاروا اللي بغينا على حساب لا بيس اللي بغينا نرسم. اي ديرنييرمون كاينه هاد لا فونكسيون ديال طاروداج. دونك الا كوشيت هاد طارودي يعطيني ان ترو طارودي. ما تبانش ليا في لا بيس، مي غتبان ليا في الدرافتين، يعني في ليلابوراسيون ديال بلان دو دي، يعني الديسان دو ديفينيسيون ديال. وهادو لي زيليمون دو كوطاسيون و دو ديفينيسيون ديال طاروداج ديالنا، واش دوات واش غوش، ديامتر نومينال، لافونترو، البا، اي حاجه عندها علاقه بلو طاروداج او لا بهداك الفيلطاج انتيريور ديالنا. اوكي هكذا بالنسبه لهاد الترو. هنا تيطلع لينا ان ترو، تبان لينا هنايا فيه واحد 3 كار دو سيركل. سافو دير كو راني استعملت لا فونكسيون اولا راني كوشيت هذيك لا كاز ديال طاغودي. الوغ هذا بالنسبه لترو. كاينه لا فونكسيون شونفران. دونك ليتيليتي ديالها هو تنكسيو لي زونغل فيف اولا نسامبليفيو اولا تنفاسيليتيو المونتاج ما بين لي بيس. كليكي على شونفران، هنا تيعطيني زيلمون دو كوطاسيون، ديفينيسيون ديال شونفران، لا لونغور، لونغل. نقدر نحدد لونغور. دونك على حساب حنا الشونفران اللي يكون عندنا. نخليها هنايا لونغور اونغل. اكزومبل حنا غير نكبر هاد لا لونغور هادي باش تبان لكم لو شونفران. ندير 3 اولا ندير 5. فوالا الا كليكيت على هاد ليكستريميتي هادي تعطيني هنا شونفران دو 5 مليمتر في لا لونغور و في لونغل انكليني ب 45 دوغري. هنا كليكيت على ان سول اريت. بغيت ان اوتر اريت، كليكي باغ اكزومبل على هذا ابيرسو، تعطيني دونك شونفران هنا شونفران هنا. بغيت كاع لي زيكستريميتي ديال واحد لا سيرفاس، باغ اكزومبل كليكي على هاد لا سيرفاس غيعطيني هاد لاغيط وهذا
وهذا وهذا. دونك كليكي على هاد لا سيرفاس ابيرسي، وناخد ليا كاع لي زيكستريميتي ديال هاديك لا سيرفاس ودار ليهم لو شونفرا ابيرسي. دونك هادي هي الريزولطا ديال لا بيس ديالي. كاينه دونك هذا بالنسبه لي شونفرا. كاين لي زاروندي اولا لي كونجي داريت. دونك الا كليكيت على كونجي داريت بحال شونفرا خصني نكليكي على دي زاريت. باغ اكزومبل هاد لاغيط هذا بغيتو يكون فيه ان غايون اولا ان كونجي. هنا مثلا ديامتر ولا الغايون باردون 10. هنا عندي ان كونجي داريت غايون 10. لا ميم شوز الا كليكت على ان سول اغيط تيعطيني هذاك الاغيط بالضبط. الا كليكت على سيرفاس تيعطيني كاع لي زيكستريميتي ديال هذيك لا سيرفاس. alors par exemple نكليك على هاد لا سيرفاس تيعطيني لو كونجي في هاد ليكستريميتي و لو كونجي في هاد ليكستريميتي ديامتر او لا غايون 10 باردون. هذا الريزولطا هنا. دونك عطاني ان كونجي هنايا ديامتر غايون 10، هنا ان كونجي غايون 10، وهنا ان كونجي غايون 10. دونك هذا بالنسبه لا فونكسيون كونجي داريت. تبقى لينا لا سيميتري. لا سيميتري باغ اكزومبل انا خديت هنايا رسمت هاد لا بيس كلها، بغيت انا هادشي كله اللي معاود من هاد لو بلون لهاد الجهه يتعاود من هاد لو بلون للجهه الاخرى. دونك هنا ما نسيليكسيوني تا فونكسيون، كليكي على سيميتري وكليكي على هاد لا سيرفاس. هنا لا بيس كلها كتعاود حيت انا ما سيليكسيوني حتى حاجه. ابرسي البياسات تعاودات كلها بلي شونفران ديالها بلو ترو لامي بلا ليزاج بلي كونجي بكلشي ديالها. نرجع للور. هنا غندير لا سيميتري غير ديال واحد ليليمون. باغ اكزومبل بغيت انا هاد لو ترو لامي هو اللي تعاود ليا لا سيميتري ديالو هنا سويفون هاد لو بلون دو سيميتري اللي هو لو بلون اكس زد. دونك كليكي على لا فونكسيون اللي بغيت ندير ليها لا سيميتري او لا بليزيور فونكسيون. باغ اكزومبل بالنسبه ليا بغيت فهاد دوكا باغ اكزومبل بغيت ندير غير لا فونكسيون ترو. باش نسيليكسيون بليزيور اليمون ديما تنبقاو باركين على كونترول. دونك كليكي على سيميتري هنا تي دوموندي ليا l'élément de référence اللي هو le plan de symétrie. ناخد هذا x z. هنا بحال تيهز تيدير كوبي كولي لهاد لو ترو في الجهة الأخرى. اوكي دونك هادي لا فونكسيون سيميتري. الوغ بقات لينا فونكسيون وحدة اللي هي لا فونكسيون ريبيتيسيون. هنا عندنا لا ديفيرونس ما بين ريبيتيسيون ريكتانغولير و ريبيتيسيون سيركولير، هادو هما لي بلوز اوتيليزي. الوغ نحيد هاد لو ترو لامي ولا لا سيميتري ديال لو ترو لامي وندير دونك ديما تاني تا فهاد لا ريبيتيسيون ريكتانغولير سيركولير خصني نكليكي على ليليمون اللي باغي ندير ليه لا ريبيتيسيون. ناخد هاد لو ترو سيليكسيوني كليكي لا ريبيتيسيون ريكتانغولير. الوغ هنا عندنا تاني بزاف ديال لي شغل. كاين انستونس لونغور. انستونس يقصدو بها شحال بغيتي هاديك لا فورم تعاود من مرة تيحسبو تا هاديك لا فورم، يعني 4 تكون عندي هادي و 3. كاين لا لونغور يعني لا لونغور توتال ما بين الاولى و الاخرى. وكاينه ليسباسمون يعني لا ديستونس ما بين ترو و ترو، ما بين فورم و لا فورم سويفونت. و لا لونغور يعني لا لونغور توتال يعني ما بين الاولى و الاخرى. كاينه لانستونس و ليسباسمون انيغال. انستونس يعني شحال من وحده، اسباسمون انيغال يعني ما بين الاولى او الثانيه عندي واحد لا ديستونس، ما بين الثانيه والثالثه عندي ديستونس اخرى، يعني ما عنديش لا ميم ديستونس.
الوغ نشوفو حنا اللي تنستعملوها بزاف اللي هي انستونس لونغور اولا انستونس اسباسمون ما بين وحده وحده. الوغ بغيت هاد لو ترو لامي يتعاود ليا باغ اكزومبل 3 فوا لا ديستونس ما بين وحده ووحده تكون هي 60. الوغ هنا مازال معطانيش ابيرسو، حيت ناقصاني هنا لا ديريكسيون دو ريفيرونس. مادام هادي ريبيتيسيون ريكتونغولير ضروري خصني نكليكي على واحد لا دغوات، يعني لا ديريكسيون دو ريبيتيسيون. باغ اكزومبل كليكي هنا كليكي على هاد لا دغوات، دونك هنا عطاني لا ديريكسيون هكدا. فهاد ليسونس بغيت ندير ليها في ليسونس انفيرس ندير انفيرسي. انا بغيت في هاد ليسونس اوكي. هادو هما لي تخول لي عطاني، يعني تخول في لا ريبيتيسيون ديالهم جاو في هاد هذا غير اكزومبل. دونك لوبجيكتيف عندنا هو نعرفو لا فونكسيون كيفاش كتخدم. بغيت يكون 4 4 غادي تزادني واحد اخر ليه بعيد على هذا تا هو ب60 مليمتر. هذا بالنسبه للاسباسمون. الا بغينا نديرو لونغور، دونك الا بغينا نديرو انستونس لونغور يعني غنديرو 4 نديرو لا ديستونس ما بين الاول والاخر، يعني 60 و60 120 و60 180 نديرو هكذا. هنا هاهي 180 حسبها هو باغ ديفو. عاوتاني هنا اسباسمون لونغور، اسباسمون هو 60 و لا لونغور توتال هي 180. هنا هادو لي شوا كاع لي عندنا. اوكي هذا بالنسبه لريبيتيسيون ريكتونغولير. نسيبريميها ونعاودو نديرو ريبيتيسيون سيركولير. ريبيتيسيون ريكتونغولير سويفون واحد لا دوات، ريبيتيسيون سيركولير يعني سويفون انت دير واحد لا روتاسيون سويفون واحد لاكس دو روتاسيون دو ريفوليسيون. كليكي على ريبيتيسيون سيركولير، كليكي على لا هنا خصني نختار شحال من مرة بغيت نعاود هاد لو ترو. بغيت نعاود باغ اكزومبل 6 فوا 6 مرات. كاينه هاد اسباسمون اونغولير يعني شحال لونغل ما بين الاولى والثانيه. هنا خصني نحسب يعني اولا نشوف يعني الديستانس ديالي لا ديستونس لي اولا لونغل اللي تكون ما بين كل وحده وحده. باغ كونطخ الى عندي هادوك لي ترو تيدورو على 360 دوغري كلها، سا غيان نبدا نحسب نشد 360 دوغري ونقسمها على 6 ونحسب ونحط هنا. تنمشي لهنا ممكن نختار كورون اونتيير وهذه هي اللي كنستعملوها بزاف. الوغ مادام انا درت كورون اونتيير هو لونغل توتال تيحط ليا 360 دوغري، وفي ليسباسمون اونغولير تيشد 360 دوغري تيقسمها على 6 تعطيه 60. دونك هاد لي كالكول دارهم هو الراس. دونك هذا بالنسبه لكورون اونتيير. الا بغينا ندوروها على 360 دوغري كاينه لانستونس اونغل توتال. لانستونس يعني شحال من مره بغينا تعاود، لونغل توتال يعني لونغل ما بين الاولى والاخرى. لانستونس اسباسمون اونغولير يعني لانستونس شحال من وحده وشحال لونغل ما بين كل وحده واللي من وراها. اسباسمون اونغولير لونغل توتال، دونك اسباسمون اونغولير هي شحال الزاويه او لونغل ما بين وحده والاخرى، ولونغل توتال هي شحال الزاويه او لونغل ما بين الاولى والاخرى. كلشي اللي كاين في هاد لا فونكسيون هادي ريبيتيسيون سيركولير. تيبقى لي هنا نسيليكسيوني لا ريفيرونس اللي هي لاكس دو ريفوليسيون، سواء كليكي على واحد لا سيرفاس سيلندريك او نكليكي على واحد لا دوات. بالنسبه ليا لاكس دو ريفوليسيون هنا هو لاكس اكس. سيليكسيونيه هنا تيتعدو عندي 1 2 3 4 5 6 ابيرسو يبان لي هكدا. المهم هنا خرجات من لا بياس. لوبجيكتيف عندنا هو نفهمو هاد لا فونكسيون كيفاش كتخدم. اوكي دونك هذا بالنسبه لي فونكسيون ديال اليوم. شفنا ليكستروزيون، بوش، ريفوليسيون، غورج، ترو، كونجي، شانفران، سيميتري، ريبيتيسيون سيركولير. نتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو الجايه مع لي زوطر فونكسيون اللي كنحتاجهم بارفوا بحال نيرفور، بحال رينور، بحال ريديسور، بحال مولتي سيكسيون سبريد. نشوفو لي زوطر فونكسيون اللي بقاو لينا في لاتولي
باغ ديزاين قبل ما ندوزو لي زيكزارسيس ان شاء الله. الوغ نتلاقاو في لا فيديو الجايه. au revoir.